لطفية فوتي على اوضتك انا بفتح. يبليها بحمى على العادة، ساعة لا تفتح الباب. مين؟ أنا أم زكي، افتحي فريال معي ضيوف. ومين هالضيوف بقى؟ لك معي سعاد خانم وبنتها بوران، شو بك؟ يو وشلون جايين لعندي؟ مو على اساس بيتنا ما بينداس. لك ساعة بتلطعينا على الباب، مو حلوة بحق سعاد خانم وبنتها. امشي بوران امشي. تعي لك سعاد خانم، سعاد خانم، لك ارجعوا بوران بوران بوران. يبليك بحمى يا فريال، يبليك بحمى، شكيتك إلى الله لا يغفل عنك. والله نحن عملنا اللي علينا وما عاد لأبوك حجة بنوم بنوم. شو يا مو؟ بلاقي رجعتك قريبة. مشي الحال يا مو، طلبتوها للطفية؟ يطلبها عزرائيل إن شاء الله هي وأمها. لك شفتي شفتي شو عملت؟ ما فتحت لنا الباب المقوصة. آخ آخ لو يعرفها أبوك على حقيقتها ما كان فكر ياخذ بنتها لأخوكم، لكان بده يناسب الزعيم على حسابي. لا مو صحيح. طيب ليش ما فتحتي الباب؟ صدقيني كنت بدي افتح الباب بس حبيت اتسلى فيها شوي وتقل حالي عليها، يعني ما بيطلع لي. مو عيب عليكي؟ هي سعاد خانم جاية برجليها لعندك بعد كل اللي صار بيناتكم، بتعملي معها هيك عملة؟ شو ذنبها بنتك؟ بدك تقطعي بنصيبها انت؟ ايه هي الكهينة ما صدقت اتأخر بفتح الباب حتى حملت حالها ومشيت. لك شو بدك اياها تترجاكي لتفوت بيتك مشان تخطب بنتك لابنها؟ يا عيب الشوم عليكي، بس الله ينتقم منك. اصلا انت ما لازم حدا يناسبك يا قليلة الذوق. خاطرك.